بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صباح الخير ومساء الخير everywhere على الجميع أينما كنتم. اليوم بدي أفرجيكم هاي البريد الداخلي في أمريكا، كم تكلفته حسب الحجم وحسب المسافة لوين مرسلة. هاي اجتني من أناهايم، مدينة أناهايم، رحلت منها ونسيت أغراضي، بعثوا لي إياها. هي عن طريق البريد ال United States Postal Service، هاي يمكن شركة حكومية. بعثوا لي إياها من أناهايم لسان هوزي، وهي الحجم تاعها القياسات، وهاي بتكلف حوالي 22 دولار و80 سنت. هي بدي أفرجيكم الأبعاد تاعتها عشان تبين معكم هيك. هيها صغيرة، هي بتحط فيها أي إشي، قد ما هي بتحط فيها بهيك تكلفتها حسب المسافة، بس المهم يكون إشي legal ومسموح، هم بشيكوا عليها قبل أعتقد. هيها شايفينها. جمعة مباركة.